قوة. وزير التجارة الفرنسي يقول ماركات تجارية أكبر خدعة تسويقية ابتدعها الأذكياء لخداع الأغنياء فصدقها الفقراء. ترى بأوروبا الغني فلوسه واصلة لعين الديك، بس تشوفه مرتاح عادي يلبس أي شيء. تشوفه لابس شورت من نصر الرياضي وتيشيرت عليه دعاية كنتاكي، عادي، مو لازم يراوي الأوادم إنه غني. بس الشعب عندنا كلهم يبي يصيرون عيال بروناي. تشوفه يمشي لابس تيشيرت عليه ماركة D&G أكبر من دعاية كيتا اللي بالشوارع، يحسسك كنا عيال خالته عيال قبانه. ولا سألته شنو يعني D&G، قال لك معود اي معود اي يا الحبيب، اي معود اي. بعدين ترى مو لازم الكل لازم يلبس رولكس، يعني ما يصير تلبس رولكس وسيارتك كامري، ما يصير كذي، خربت المعادلة، كأنك حاط كيكة وراش عليها مرق بطاط، ما يصير. بعدين ترى مو كل شيء ماركة معناته حلو، يعني اذا شفت ماركة على المانيكان حلو مو معناته لو لبسته بيطلع عليك حلو، يصير كأنك لابس هودج، مو معناته حلو، ما يصير يبقى مو حلو. يلا.